مساء الخير. اليوم فطورنا كبة حلب أو كبة تمن. مكونات العجينة تتكون من تمن، أي تمن عنبر أو مال حصة بكيفكم، وشرائح بتيتة خفيفة، وضفت لهم ملح وكركم، وخليت لهم مي يغطيهم، وخليتهم على النار يفورون لحد ما ينشفون، وغطيتهم يتهدرون 10 دقايق تقريبا. وبعدين عجنتهم بالتشفشير، أو تريدون بإيديكم لحد ما يبرد بإيديكم، أو تخلوه بالعجانة. أنا خليته بالعجانة على مود الوقت، وضفت له شوية نشا، ضفت ويا العجينة نشا. هسه سويت اللحم مالتها أو الحشوة مالتها، بصل ولحم، حمستهم حمسة زينة، وضفت لهم بهارات، أي بهارات انتو تحبوها، بهارات كبة طبعا، وكاري وكركم وفلفل أسود، وحشيتها. هسه بديت أحشي بيها بهذا الشكل، أفتحها على إيدي وأكورها، بعدين أسدها، ما أخلي بيها فتحات وحتى لا يطلع من عندها اللحم، وأصفطها بصينية أخلي جواها نايلون. وكملت لفها. هسه بديت أقليها، قليتها وطلعت بهذا الشكل ويانا، وكلش طيبة ومقرمشة وريحتها كلش طيبة. علينا وعليكم بالعافية.